هذا مكيف تيربو 2 حصان. طبعا ما شاء الله جو ما شاء الله. يجي معه ريموت، وهذا الشاشة حقته، قاعدة ركبنا على قاعدة. طبعا ما شاء الله يعني أنا طلبت مكيفين من جودتها، طلبت مكيف ثالث. الآن المحمية توصل عندي كانت تشتغل يعني درجة الحرارة الظهر توصل عندي 40، إذا شغلت المكيفات توصل عندي 20 24. فما شاء الله قوة دفعها توصل تقريبا 12 13 متر توصل إلين هناك. ما شاء الله أداءها ما شاء الله، بالتوفيق.